today we are going to talk about implementing ecologically based IPM. إيش لما بدي أطبق أنا برنامج المكافحة المتكاملة باستخدام الطرق البيئية؟ شو لازم أركز على أي جزئيات؟ Decision making process may be required. Such program is merge have an ecological, economic and environmental concern with practical management concept. It needs to incorporate information gained from uses of key tools like long-term planning, crop monitoring, good record keeping and much more management decisions. لما بدي أنا أعتمد على نظام المكافحة المتكاملة بناء على المعلومات البيئية أو النظام البيئي أو الإيكو سيستم، أنا لازم أكون في عندي قدرة إني أخذ قرارات، وعندي الصلاحية إني أخذ قرارات، يكون في عندي معلومات عن الظروف، عن البيئة، عن الاقتصاد، عن العوامل المحيطة كلياتها، ويكون في عندي ديتا عنها، عندي معلومات عنها عشان أقدر أعمل good management، إني أعمل إدارة صحيحة. هلا برضه بكون بحاجه لمعلومات اضافيه، منها long term planning، انا بدي يكون في عندي استراتيجيات وخطط بعيده المدى او طويله المدى، بدي يكون في عندي monitoring للكروبس، بدي اضلني انا اتبع المحاصيل اللي بزرعها وبكون عارف معلومات خاصه عن المحاصيل اللي بزرعها، سواء طبيعه الزراعه، طبيعه النمو، طبيعه التربه، يعني بدي اكون ملمه بكل العوامل المختلفه. بدي يكون في عندي good record keeping، انا بدي اسجل كل شيء، يعني لما بدي اسال عن معلومه صارت من 5 سنين بدي يكون في عندي معلومه عشان اقيم السيتويشن، عشان اقدر اخذ القرار الاداري الصحيح. An integrated program implies the immersion of disciplines, resources and management strategies to manifested system. طبعا كلياته هدول بده يكون في عندك بناء على معلومات انت بدك تجمعها، معلومات اقتصاد، معلومات بيئة، معلومات إلها علاقة في النظام البيئي، كلياته هدول بده يكون في عندي عشان أنا أقدر أعمل قرار إدارة صحيح أو استراتيجيات صحيحة. هلا IPM typically involved implementing several strategies، منها المانجمنت. شو معنات المانجمنت؟ أنا المانجمنت is a decision making process requires a procedure of commodity in a planned system way. هلا أنا عشان أعمل إدارة لأي برنامج بدي يكون في عندي قدرة إني أتخذ قرار بناء على إيش؟ قراراتي مش عشوائية، مش لحظية، بدها تكون عبارة عن long process، عملية طويلة، نتيجة دراسات، نتيجة معلومات، نتيجة عندي معطيات سابقة بقدر أبني عليها خطط المستقبلية وقراراتي بشكل مرتب ومنظم. So an IPM program strives to keep best problem to reach economically damaged level, which maintain constant profit for stimulus limiting diverse environmental and social concerns. الهدف الأساسي زي ما حكينا الاي بي ام انه انا بدي اخلي تعداد الحشرة ينزل لمعدلات غير ضارة، باخذ بعين الاعتبار انه انا في عندي بعض الليميتيشن. انا المزارع بدي اعمل له بروفيت، انا المزارع بدي اعمل له طرق آمنة للبيئة، أنا لازم يكون في عندي اهتمامات في المجتمع، أنا في عندي مجتمعاتي إلها بعض الاهتمامات أو بعض القلق أو بعض التحديات لازم أكون حاططها في عين الاعتبار. فعشان هيك أنا in IPM program it only substitute management in time and expertise for 4 off-farm inputs in pesticide, fertilizer and fuel. أنا في عندي عوامل لما بدي أدخل في مجال الزراعة أو العمل الزراعي، في عندي شغلات اللي هي الانبوت شو هي؟ المدخلات اللي بدها تكون عندي pesticide, fertilizer, fuel. هدول بدي أصير أعمل موازنة معهم مع اللي هي قديش بده يطلع لي ربح. بالإضافة عندي a significant time requires، أنا بدي يكون في عندي training، بدي يكون في عندي monitoring، بدي يكون عندي maintenance program. يعني أي واحد بده يدخل على برنامج ال IPM بده يتلقى التدريب كيف يعمل monitoring، كيف يعمل record، كيف بده يسجل، كل هاي برضه من الاحتياجات الأساسية. عشان هيك احنا عادة في عنا باترن هنا كيف صارت مانجمنت لاستخدام الاي بي ام للبرامج الاي بي ام بمختلف السنوات. هنا في ال 47 كان شفنا انه استخدام الاجري كيميكالز عم بيزيد بشكل سيجمولدل، عم بيطلع بشكل تسارعي. هلا الماشينري بدات برضه من ال 47 لحديت الاخر التسعينات برضه نفس الشيء، كل ما بالها عم تطلع، بس ولكن
مش بنفس السرعه اللي عم تطلع فيها استخدام المبيدات الزراعيه. هلا في 47 كان عدد الليبرز او العاملين في الزراعه، يعني اللي بده يزرع وبده بيشغل عمال باعداد كبيره، لحديت ما صار في عندنا تناقص في اعداد العمال، لحديت ما وصلت يعني بدل ما تبدا مثلا ب 200 عامل في المزرعه مثلا، صارت انه ايش؟ لا توصل لحديت ما وصلت ل 60، لانه صار اعتماد اعلى على الماشينري، صار في عندنا اعتماد اعلى على التقنيات الحديثه. طبعا هذا اللي بيوضح لنا شو العوامل وكيف بتتغير على مدى السنين. هلا التقاطع اللي بينهم اللي هو عباره عن ايش؟ نقطه التوازن، قديش احنا بنحتاج من البستسايد والماشينري والليبر. هاي في احد السنوات اللي كانت هي تعتبر اللي هي نقطه الفصل. هلا the focus on ecology لما بدنا نركز على بس العوامل البيئيه او الايكولوجيه، في عندنا 3 levels. هلا في عندنا 3 level of integrations للاي بي ام. هلا في عندنا level 1 with a single pest management approach, one species, one population, one integrations، يعني باخذ محصول وآفة وحده لحالها. السكند ليفل integration with multiple species، بدي اتعامل مع حشرات، مع امراض، مع اعشاب، مع مختلف، مع محصول معين، مع طريقه محدده. هلا الثيرد ليفل integration of multiple species within context of total cropping. هلا هون انا بعمل انه محصول محدد وبشوف شو في عنده امراض وحشرات وافات. انا هون بشوف بزراعه كامله، انا عندي ارض، بطلع الارض هي عندي اللي هي الفوكال بوينت، بزرع مره قمح، بزرع مره كرسنه، بزرع مره الفا، بزرع فيها نباتات طبيه وما الى ذلك. فهذا بتصير في عندي بدي اتعامل مع نباتات مختلفه، بدي اتعامل مع افات مختلفه من ضمن هذا اللي هو الثيرد ليفل، وهذا اللي بنسميه الايكو سيستم او الايكولوجيكال اجرو ايكولوجيكال او اجرو ايكو سيستم. هلا انا لما بدي احدد بدنا نرجع نسترجع اللي حددناهم العوامل الاساسيه لما بدي اخذ قرار في استخدام اي بي ام. في عندي 3 عوامل لازم اكون انا دائما حاططهم in my mind: economic, environment, psychology. هلا ايكونوميك اقتصاد، هلا قديش الكروب حكيناه، قديش الفاليو للكروب. هلا الكيميكال للبيست كنترول، هلا الكنترول قديش البروفيتابيلتي للمزارع، قديش بيطلع له بروفيت، قديش بياخذ مكاسب، برودكت قديش في عنده ربح. هلا بروديوسر سبند حكيناها billions of dollars عشان يشتروا المواد الكيميائية عشان يكافحوا آفات موجودة عندهم. ليش؟ لأنه الإيكونوميك represent a cornerstone of rational approach of pest management. الأساس أنا المزارع مش بزرع لأنه هو بحب الزراعة، طبعا أغلبهم بحبوا الزراعة، بس لكن هو بزرع لأنه مصدر رزقه. شو معنات مصدر رزقه؟ يعني he have to make a profit، لازم يكون في عنده دخل ولازم يكون ياخذ منه ربح عشان يقدر يعيش. فبالتالي عباره عنده اهم شيء البروفيت. هلا IBM is consequently focused on balancing input between returns and input. هلا الهدف من IBM انك انت بدك توازن قديش انا بدخل مدخلات وقديش انا بطلع لي مخرجات، فبحاول انك انت تكون دائما المخرجات اعلى من الانبوتس. ليش؟ لانك انت تستخدم تعمل المدخلات الزراعية عشان تعمل بروفيت، لازم مخرجاتك تكون أعلى ولو نسبيا من المدخلات. Early IPM effort focused on development a criteria of economic decisions such economic injury level and economic threshold. في البدايات كانت بالثمانينات وبالسبعينات وبالتسعينات كانت مبنية قرارات الاي بي ام على الايكونوميك انجري ليفل والايكونوميك ثريشولد. هلا صار شويه في تغيير لانه مش حد فاصل، لانه مش كل الافات بتقدر تطلع لها ايكونوميك ثريشولد، مش كل الافات بتقدر تطلع لها economic injury level. فهلا many of these were based largely on field observation without experimentation, which provide a guideline for rational pesticide usage. طبعا انت لما كنا نطلع الايكونوميك threshold والايكونوميك injury level كانت عباره عن دراسات مخبريه،
احنا بنشوف قديش تعداد الحشره، قديش بتتكاثر، قديش ممكن تعمل دمج. ولكن على الفيلد بدها تختلف لانه في عوامل اخرى. بالمختبر بتقدر انت تعمل ليميتيشن لعده عوامل، بتخلي بس عامل واحد او عاملين او ثلاثه حسب انت شو بتدرس، بس بالحقل في عندك عوامل مختلفه. فانت لما بدك تطبقه زي ما كنت بتطبق بالمختبر مش رح تعطيك نفس النتيجه اللي انت حاصل عليها في المختبر. صار في عندنا شيء اسمه economic risk اللي هي المخاطرة الاقتصادية. It's often identified as a major factor that prevent adoption of IBM approach. عشان هيك كتير صارت بعد ما مزارعين يجربوا مبدأ الاي بي ام اللي نصحوهم فيهم في المختبر يطبقوه على أرض الواقع، يلاقوا انه في شيء غلط، مش هاي النتائج اللي حكوا لنا عنها. فصاروا الناس يقول لك احنا ما بنثق ببرامج الاي بي ام هاي لأنه النتائج مش مماثلة للي حكوا لنا عنها. فبالتالي صار في عندنا economic risk، كل صار يبعد عن برامج الاي بي ام. ما عشان هيك لانه ما في لها ادابتيشن، ما فيها امبلمنتيشن في الطبيعه. عشان هيك هلا all stages of commodity production including process and disruption of have a high risk. Input such pesticides is often viewed as a mean help reduce perceived risk associated with enterprises. Economic decision supports too, like economic and injury level, were developed to reduce risk, establish rational approach in using pesticide. طبعا هلا المزارعين صاروا يحكوا لك طب احنا على اي اساس بدنا we have to make a decision نستخدم المبيدات ولا ما نستخدم. طبعا صاروا يحكوا لهم انه في عندك انت البرودكت تبعتك منتجك هل هو high value crop ولا انه يعني منتج رح يعطيك ربح معتدل ولا رح يعطيك ربح عالي. فهلا صاروا يحكوا لك هاي واحد الابروتش اللي هي القيمه المنتج قديش رح يطلع لك عائد وقديش متوقع انك تعمل منه ربح. هلا عاده كانوا المزارعين ولا زالوا بقول لك البستيسايد اكثر شيء ضمان عشان انا احاول اقلل خسائر. عندي بس سيتويشن في عندي آفة معينه، فافضل طريقه لي انه اتعامل معها بمبيدات. ليش؟ لانها سريعه efficient وبرضه بتعطيني نتائج واضحه مباشره، والمزارع بده يرتاح. فهو بس يشوف انه حشرات اللي على النبات ماتت برتاح، بكون هيك قلل الستريس اللي عنده، بيقلل من نوع من الريسك او الهاي. فبالتالي عشان تاخذ الايكونوميك ديسيجن كانوا برضه مرات بيقولوا لك انه لسه في بعض الافات بعض السيتويشن تقدر تستخدم الايكونوميك انجري ليفل والايكونوميك ثريشولد. The successful IPM system must reduce the risk of making type 2 error where the treatment needed to be made through the quantitative understanding of pest injury relationship. عشان انت تقلل اي ريسك بتصير انه في عندك خسارة بنتيجة بتحط انت انبوتس عالية وبطلع الكاش البروفيتس عالية. فبالتالي لازم انت تكون في عندك تحاول انه يكون في عندك تقلل من امكانية انه يصير في عندك خطر من الاصابة اللي هي ممكن انها تعرض منتجك للخسارة او تزيد من فرصتك بالخسارة عن طريق انك بدك تشوف نسبة الحشرة والاصابة وعلاقتهم مع بعض. هلا over the past 50 years agricultural enterprises have evolved as essentially way of life into a business enterprises influenced by societal, political and economic forces of global scales. طبعا هلا الاقتصاد العالمي مبني على 3 عوامل، هي العوامل الاقتصادية، عوامل السياسية والعوامل الاجتماعية. طبعا هذه اللي هي بتتحكم بمدى أهمية أي enterprise اللي هي business، أي مؤسسة، أي business، أي مجال عمل بتحكموا فيها هدول العوامل. Many cropping system potential losses from pests represent a relatively small portion of production budget and drive management decision because producer concern over risk. كتير من النماذج او الانماط الزراعيه اللي بنتبعها مثلا بتزرع under green houses او تحت الاتلام او بتزرع شجر او حرجي او نباتات طبيه او داخل الاتلام او على الاراضي المسطحه، كلياته هذا بيكون بيؤدي الى سبب انه يصير في عندك خساره نتيجه في عندك اللي هي المدخلات ممكن تزيد شوي، فبالتالي الربح يكون اقل، فهامش الربح عندك بصير شويه قليل، فبالتالي انت بتكون عرضه محتمله لخسائر. طبعا كل هدول بصير في عندك نوع من انواع المخاطره. كل بزنس كل انتربرايز في لها مخاطر، ولكن المخاطر عاده في مجال الزراعه جدا عاليه. ليش؟ لانه في عندك غير
الآفات غير الأمراض. في عندك العوامل الجوية، يعني مثل هلا حاليا يجي عندك فروست، كل اللي زرعه انت في المكشوف رح ينضرب، فبالتالي في عندك عوامل كثيره بتاثر، فمعامل الريسك او المخاطره عندك دائما في الزراعه عالي. بالاضافه تحط فوق العوامل الجويه تكون في عندك آفة ولا مرض، فبتصير العوامل شويه اعلى او مخاطرها اعلى. لانه في ابيوتيك وابيوتيك فاكتور. هي غير هيك في عندك الماركت برايس. هلا اسعار قبل فتره كانت اسعار الخضار بالعلالي، فكان المزارع بيقول لك لو زرعت، لو رشيت المبيدات كان عملت ربح، لانه الاسعار طلعت. هلا الاسعار رجعت نزلت، يعني اللي رش وحاول يلحق الاسعار عم بيخسر. ليش؟ لانه هو عمل انبوت عاليه، وهلا السعر مش مناسب. ولكن هذا الحكي من اسبوعين، لو انه عمل انبوت قد ما يعمل انبوت راح يكون في عنده بروفيت، لانه الاسعار طلعت بيوند الاكسبكتيشن. فهاي هي الماركت برايس اند ديماند. عاده بتكون فيها فلكشويشن من 5 شيكل ل 50 شيكل للكرتون مثلا للبوكسه. فبالتالي في عندك فلكشويشن عاده في الزراعه زي البورصه، بتطلع وبتنزل بتطلع وبتنزل. An example of pest-management system that reflect need to change in marketplace consumer demand. طبعا احنا اللي اخذ اقتصاد زراعي او اخذ الماركتينج بقول لك في عوامل كثير بتاثر على عمليه اللي هي البرايسز. اولا طلب السوق، الفود بروسيسور who purchase a fresh product، المصانع اللي برضه، لانه احنا مش كل شيء بروح على الماركت، مش كله بيروح فريش، في شيء بيروح بروسيس. هلا الكونسيومر ديماند، انا والله جاي يعني الكونسيومر، هلا احنا داخلين شتاء، يعني بتبلش بالكلامنتينا والمندلينا، هلا بصير عليها ديماند اعلى. اما مثلا بالصيف بصير الديماند اكثر على البطيخ، الفراوله بتبلش بشهر 4. ليش؟ لانه الكونسيومرز عنده هذا بفتره مثلا الفالنتاين بصير الديماند عالي على الستروبري وعلى البيريز، على الورد. فترة عيد الأم بتصير على الفواكه اللي أكزوتكس، يعني إلها علاقة في بعض المناسبات، فبصير في عندها ديماند عالية، فبالتالي بصير في عندك اللي هي بتأثر على السعر. في عندك الفروت بروسيسورز، هلأ في عندك الفترات اللي هي قبل رمضان بتبلش مثلا اسعار البندوره تعلى. ليش؟ لانه الكل بياخذ محصول البندوره وبيعملوا له بروسيس عشان يطلعوا صوص البندوره، والبندوره المعلبه والمفرزنه المخزونه برضه للخضروات نفس الشيء. فبالتالي لها علاقه في بعض المواسم، فبالتالي الفود بروسيسور بتزيد او بتقلل من عمليه اللي هي الفروت برودكت. برضه هدول لهم شروط، يعني المصانع الريتد والمعروفه بتقول لك انا ما بقدر اخذ اي محصول واعمل له بروسيس، انا لازم افحص وجود ريزيديوز له مواصفات محدده. فبالتالي هاي من العوامل اللي بتحدد قديش انا مسموح لي استخدم مبيدات. يعني في بعض المصانع بتقول لك 0.1 ريزيديو 0.0001 ريزيديو %. فهذا اذا استخدم المزارع مبيد باول الموسم بس بيقدرش يستخدم مبيدات في مثلا بنص الموسم او باخر الموسم، لانه بده تنفحص بضاعته. اذا في بضاعته طلعت فيها بقايا مبيدات، المصنع رح يقول له خليها لك انا ما باخذها. فبالتالي رح يصير في عنده هذا. احنا مش موجود عندنا، ولكن في يعني احنا في عندنا للاكسبورت فيه. هلا لما كانوا يبلشوا بدهم يصدروا الفراوله الجوافه مثلا ولا برا، يفحصوا يقول لك نسبه الريزيديو مسموح لك مثلا 0.008. هلا اذا لقوا اعلى من هيك بقول لك هاي كلها اتلاف، دخلوها على جوا، ممنوع انها تتصدر، لانهم لهم شروط خاصه اذا بدها تطلع للاتحاد الاوروبي. هلا survey indicators more than 50% of grocers test fresh produce on pesticide residue. 98 indicate that they have not heard of IBM. هلا في عندك الدراسات اثبتت انه في كثير ناس ما بيعرفوا شو معنات الاي بي ام. الناس مين اللي بيعرف بالاي بي ام؟ اللي بدرس زراعه او بيكون مزارع، هو بيعرف انه في عندنا شيء اسمه اي بي ام. هلا صار في مصطلح جديد اللي هو الاورجانيك او الزراعات العضويه، لانها صارت شوي تاخذ شويه صدى من الميديا والسوشيال ميديا ومن التلفزيونات. ولكن اغلب الناس بقول لك انه هم بفضلوا انهم ياخذوا زراعه خضراء خاصه للفريش انها تكون خاليه من المبيدات، بس هم ما بيعرفوش اذا هي خاليه من المبيدات ام لا.
So what is suggested by the production system in the market characteristic؟ هلا السوق شو اللي بيحدد لي، بما انه بيعتمد على عوامل اقتصاديه واجتماعيه وسياسيه. Residue-free product compete directly with the demand of perfect blemish-free product which voice do not grow or hurt. هلا المستهلك بقول لك انا بدي مبيد محصول خالي من اي متبقيات المبيدات. طيب and بدي اياها ثمار كاملة نضجة بتجنن، شكلها حلو، شكلها بشهي، بديش فيها ولا اثار لا لامراض ولا مبيدات. طب كيف؟ يعني انت عم تطلب التو امبوسيبل، بدي تفاحة لا يكون فيها لا امراض ولا فيها ولا ضربات حشرات ولا حتى ضربات فسيولوجية ولا اشي، بس وبرضه بدي اياها تكون ما فيها مبيدات. طب انت عم تطلب تو امبوسيبلز. هلا هاي اللي هي الاشكاليه الوحيده اللي بتواجهنا احنا كمزارعين في السوق، انه عندك طلبين بدك اياهم بنفس الطلب وهم التنتين مستحيل يتحققوا مع بعض. هلا في عندنا العوامل اللي هي environment، العوامل اللي هي لها علاقه في الانفايرمنت. A basic principle of IBM emphasizes protection of land, water and wildlife species. هلا شو الهدف من الاي بي ام؟ حمايه البيئه والحياه البريه والتربه والمي، كلها من العوامل المختلفه. Environmental risks associated with pesticide including detrimental effect of beneficial non-target organism, aquatic and surface. طبعا حكينا احنا شو تاثير المبيدات على سلامة البيئة، سواء الحياة البرية، المائية، الحياة التربة، الآفات المستهدفة وغير المستهدفة وما إلى ذلك. فبالتالي هاي كلياتها general public often link environment degradation with pesticide، إنه هدول لازم يكون كلياتها من العوامل اللي إحنا we have to consider it قبل ما نستخدم المبيدات. ليش؟ لأنه خاصة إذا أنت بدك تاخذ IBM بناء على تطبيقات ايكولوجيه، لازم يكون حاطط الانفايرمنت جزء من حساباتك، لانها هاي كثير مهمه للديسيجن ميكينج. Environmental concerns are often important to determine the direction of IBM program in part through influencing resource allocation. كثير من البرامج اللي لها علاقه في الاي بي ام بتكون موجهه نتيجه تاثير الدراسات البيئيه عليها، مثل استخدام الدي دي تي ومنتجات الاورجانوكلورين من الكلورينيتد هيدروكربون. عاده في البدايه كانت لما كان ما فيش كثير اهتمام او في كثير نظرة على البيئة كانت مستخدمة بكل أريحية. لما بدأت يطلعوا على مشاكلها البيئية بدأت تصيرها ريستريكشن، صار تحديد لحديت ما صارت ممنوعة دوليا ومحرمة دوليا استخدامها. فبالتالي صاروا يشوفوا انه إلها تأثير على الحياة البرية، على السمك، على المي، على التربة، فبالتالي صار في إلها كونسيرن. فالبيئة قدرت انها تحد من انتشار بعض المبيدات. IBM consultant must consider the environmental cost of pest management. Such integration is already available in some decision support tools. طبعا عشان هلا يوم حكينا عن المبيدات، على الكثير من المبيدات او الشركات الزراعيه مطالبه من مؤسسات او منظمات العالم انه لما بدك تسجل مبيد لازم يكون هذا في عندك دراسات للبيئه. مين اللي بده يعطي لها اياها؟ اي واحد بده يشتغل ككونسلتنت في مجال الاي بي ام لازم يكون عنده قدره انه يقرا او يكون عنده معلومه عن تاثير المبيدات او الممارسات الزراعيه، لانه في بعض الممارسات مش ضروري بس مبيدات. يعني في عندك انت احد الممارسات الزراعيه الخاطئه اللي بتسويها، اذا انت بتعمل ديب شيزل اللي هي الحراث العميقه، طبعا هاي اذا بتضلك تعملها انت عم بتخرب الستركتشر تبع التربه، فبتخرب انت على المدى بعد 5-10 سنين تربتك بتصير بتبطل تزبط انك تزرع فيها، لانك انت خربت السيستم كلياته اللي موجود في التربه. فمش بس استخدام المبيدات، حتى الممارسات الزراعيه الخاطئه اللي بيسويها المزارع ممكن تؤدي الى دمج طويل. هلا psychology، هلا in agriculture and urban settings social issues must be affected acceptably by pesticide and as a management tool. Some center concerns included changing species, safety from farm work and food quality protection. هلا المنظورة الاجتماعية أو المجتمعية صار عند الناس في وعي،
صار الناس تقول لك في عندنا مبيدات، في عندنا متبقيات مبيدات، في عندنا امراض مصاحبه لمتبقيات المبيدات، فصار في عندنا تاثيرها على الانسان وتاثيرها على البيئه، فصارت اغلب الناس صارت استخدام المبيدات بالنسبه لها ببعض المحاذير. هلا society benefit from the appropriate implementation of IPM program طبعا، لانه انت لما بتكون حاطط برامج بيئيه او مكافحه متكامله بناء على معطيات بيئيه تحفظ سلامه البيئه اللي هي فيها الانسان والحيوان والهواء والجو والتربه وكل شيء، بالتالي مين راح يكون منتفع؟ الانسان. فبالتالي السوسايتي المجتمع راح يكون مجتمع بيئي سليم متوازن، ما فيش فيه تلوث بيئي. IPM in socially acceptable approaches of regulation pest species because of comprehensive and flexible enable farming, urban, rural, school system and municipality to develop more sustainable environmental sound. طبعا هذا عشان توصل له لازم يكون عندك جهود متكاثفة بين كل المجتمعات، المجتمع المحلي، كل المدارس، الجامعات، المؤسسات أو شركات حماية البيئة، كلاتهم بده يكونوا داخلين بالمنظومة وبيطبقوها. يعني على سبيل المثال انك انت تروح تكب عقب السيجارة اللي بتدخنه وتكبه في الأرض بعد ما تخلصها، طب هذه كارثة بيئية. ليش؟ لأنه هذا عبارة عن بيبر وفلتر بيبر وبقايا نيكوتين. هذا شو بده يحلله في التربه؟ راح يخرب الدنيا كلها، راح يخرب السيستم كلياته. فهي كلها منظومه، كلها بدها تتعدل وتترتب لحديت ما يطلع عندك منظومه سلامه البيئه. هلا الفود سيفتي، هلا احنا بهمنا برضه انه الفود اللي احنا بنشتريه وبناكله يكون انه امن، فبالتالي consumer have a great concern about safety of food supply. The choice of consumer making these purchasing food item directed with the food are produced, processed and distributed. طبعا كل سلامة البيئة المواد اللي احنا بناخذها او بناكلها او بنشتريها لها علاقة في سلامة الأغذية هدول، سواء انه هاي الأغذية خلال عملية حصادها او تخزينها او عملية الفود بروسيس لإلها بدها تكون آمنة وسليمة لصحة الجميع. Increasingly evident on consumer desire safe, wholesome food supply produced without harm of environment. Although scientists generally agree with microbial contamination process, the biggest threat of food safety is a public belief of pesticide that their residue is a critical food safety issue. هلا في عنا مشكلة واحدة انه المستهلك بس بقول انه المبيدات الأغذية اللي فيها مبيدات خطر على حياته، وهذا الحكي مش صحيح. يعني حتى وجود بعض الأمراض اللي هي بالستورج، مثل يكون عندك بنسيليوم، يكون عندك بوترايتس، يكون عندك الترناريا، في المنتجات الغذائية المخزنة او البروسيس برضه راح يسبب لك مشكلة حقيقية في الصحة. فبالتالي هي مش بس المبيدات متبقيات المبيدات، حتى المايكرو اورجانيزم او السبويلرز اللي هي ملوثات اللي موجودة مثل حتى باللحوم مثل السالمونيلا، الايكولاي، كلها هدول برضه موجودين في الطبيعة، ولكن وجودهم في مصدر غذائك رح يسبب خطر على حياتك او على الفود كواليتي والسيفتي. A national survey showed that 65% of the consumer are concerned with the safety of food supply because of pesticide residue. أغلب الناس بتقول لك أنا عندي، يعني أنا بدي أروح على الأورجانيك برودكت لأنه ما فيش فيها مبيدات. ليش؟ لأنه 65% بتقول لك أنا ما بدي آكل أكل أو أتناول على غذاء فيه بطبقيات مبيدات، مع إنه الأورجانيك فارمينج بيستخدموا مواد كيماوية ولكن بنسب أقل أو ممكن تكون مبيدات طبيعية. The public want assurance that the food that they eat is بلا. هلا احنا حتى الآن بالعضوية مسموح لك تستخدم بعض المبيدات وبعض الكيميائيات، بس مش أي كيميائيات، بدها تكون مسجلة. بتكون مسجلة للاستخدام الأورجانيك فارم. احنا مفكرين انه اورجانيك فارم زي ما كانت ست بتزرع، احنا بدنا نزرع وبدنا نطلع بنفس الكواليتي بنفس الكميات. هذا الحكي ما في، هذا الحكي كله مغلوط. هلا الاورجانيك فارم لها كونسبت، تستخدم انت زراعات لها متطلبات معينة بمنتجات معينة، مسموح لك تستخدم بعض المبيدات والكيميائيات حتى الأسمدة اللي مسجلة للزراعات العضوية، which is not our discussion. في عندكم كورس بتاخذوه عن الزراعة العضوية. هلا a public want to assure that the food that they eat
is produced, processed, and in the safest possible IBM system. Our studies indicate that consumers are willing to pay a small premium of food commodities having less exposure to pesticide. طبعا هلا المستهلك بقول لك انا بدي اضمن انه انا الاكل اللي بدي اكله او اللي بدي اخلي عيلتي تاكله بده يكون امن سليم 100% بناء على معطيات من الاي بي ام. ما بتكون في عندي انا مستخدمين المبيدات على يعني بلا حدود، بيكون مستخدمين الفرتلايزر، بيستخدموا الهرمونات بلا حدود، ولكن يعني ضمن البرامج المسموح لها بالاي بي ام. طبعا هذا الابروتش صار كثير متوجه له في دول اوروبا والدول الغربيه، انهم عندهم استعداد حتى يدفعوا زياده في المصاري، يعني يدفعوا بدل ما يشتروا الشغله بعدد معين مثلا ب$5، هم عندهم استعداد يدفعوا $10 لبرودكت يكون مسجل او سيرتيفايد انه خالي من بعض المواد الملوثات ومن المبيدات ومتبقيات المبيدات، على اساس انه هو بقول لك انا ما بدي احط اكل في جهاز السيستم تبعي الا يكون امن وسليم وما فيش فيه اي مخاطر على صحتي. عشان نعمل ديفلوبينج لاي بي ام سيستم لازم يكون في عندنا اللي هم عده مجالات. طبعا هلا رح نرجع نعمل ريفيو سريعه على اللي اخذناه، اللي هي الكالتشرال كنترول، ميكانيكال كنترول، هوست بلانت ريزيستنت، بيولوجيكال كنترول، ريبرودكتيف مانيبيوليشن، كيميكال كنترول اند ريجولاتوري كنترولز. الكالتشرال كنترول براكتسز مش رح ندخل في تفاصيلها لان اخذناها، في عندك اكثر من طريقه باستخدام الروتيشن، النوع التيلجينج، الفيرتيليتي، المانجمنت، ادجستمنت اوف بلانتنج ديت، الهايت، الكواليتي، انواع اللي بنستخدمها عشان كيف ممكن انا اعمل cultural practice او ممارسات زراعيه. كروب روتيشن اللي هي التدوير، اللي هي الدوره الزراعيه، انا بقلب المحاصيل، ما بستخدم نفس المحاصيل over and over في نفس المنطقه. modifying planting date اللي هي manipulating اللي هي مواعيد الزراعة، يا بعمل زراعة مبكرة يا بأخرها، يا إما بحط بجيب أصناف اللي هي مبكرة النضج أو إن هي متأخرة، على أساس إنه أخلي النبات يحاول يهرب من المرحلة اللي بيكون في عنا عادة إصابة في آفة معينة. mechanical and physical control method اللي هي التيلجينج والphysically burning injury pest اللي هي العملية الحراثة، يا اما بعمل حراثة سطحية او انه بعملها ديب، او اني انا بستخدم الانواع المختلفة من الحراثة على اساس انه اتخلص من الاعشاب، اقلب التربة، ازيد من فرصة انه الافات اللي موجودة بالتربة بالاسفل انها تطلع وتصير متعرضة للشمس وللهواء، فبالتالي اقلل من فرصة انها تقدر تعمل emerging وتطلع اثناء انا بزرع. screening cleaning procedures اللي هي sanitary، حكينا انك انت يا اما بتنظف الحقل وبتحاول انك تشيل كل الاعشاب اللي عندك او متبقيات النباتات اللي من الموسم الاول، وبرضه انت بتعمل سكريننج انك بتغطيها عشان تمنع انه الحشره بالمراحل الاولى تيجي وتصيب. في عندك اللي هي برضه احد الطرق اللي هي السانيتيشن، انا بعقم بغطي التربه كلها، برفع درجه حراره التربه على اساس انه اتخلص من الافات اللي ممكن تكون موجوده. ممكن انا ازيد درجات حراره التربه خلال فترة الصيف عن طريق اللي هو التعقيم الشمسي عشان أزيد الرطوبة، بزيد الحرارة عشان أتخلص من بعض الآفات وبعض الأعشاب. برضو اللي هي للستورد جرينز برضو ممكن أنا أستخدم اللي هي الكنترول اتموسفيرز او اللي هي المايكرو اورجانيزم اللي بتساعدني على التخلص من هدول داخل المخازن. في عندي البيست هوست الهوست بلانت ريزيستنت اللي هي استخدم نباتات عندها قدره انها تتحمل الاصابه او تكون مقاومه لحشره معينه. احد الطرق المستخدمه واحد الطرق اللي كثير عم ننصح فيها، ما تستخدم نبات معروف انه حساس لاصابه معينه، استخدم نبات بلدي، نبات احنا عاملينه كروس. عاده احنا نباتاتنا البلديه اللي موجوده صح انتاجيتها يمكن اقل، ولكن عندها القدره انها تقاوم العديد من الافات لانها هي اصلا طلعت بالرغم من كل العوامل السيئه اللي حواليها. الاصناف اللي بنجيبها اللي بتكون مهجنه او مستورده من برا بتكون مربيه على ظروف مثاليه، فمجرد ما تتعرض لاي اي ضغط او اي ستريس سواء طبيعي او بيئي بتكون عرضه اكثر للاصابه. فبالتالي انت عم بتعرض يعني مثل اللي عم بربي ولد معروف انه هو ضعيف وبربيه بحاره، فبالتالي بصير في عندك امكانيه انه يصير عنده دامج او ضرر اعلى من اللي هو المحصول اللي هو الصنف المقاوم او البلدي. هلا
pest control in organic agriculture. طبعا شو الاورجانيك agriculture؟ اللي هي عباره عن اللي هي crop protection is based first on all food have a good knowledge of agro-ecosystem سواء البايوساينس أو البايوتوبس. Information about the pest target, prevention, interaction between the pest and plant and the environment, and all allow pesticide. طبعا هذا مبدأ الأورجانيك agriculture. أنا عشان أعمل زراعة عضوية لازم أكون على دراية بعلاقة النبات بالحشرات بالانفايرمنت بالمخرجات اللي انا بدي استخدمها بالايكو سيستم كلياته عشان انا احط برنامج زراعه عضويه يتناسب مع هاي المعطيات. فبالتالي انا بدي اعمل زراعه عضويه مش انا على كيفي، انا بدي اكون عارف مثلا بدي ازرع مثلا خس عضوي، بدي اعرف انه افات الخس العضوي بدها تكون عندي فلي بيتلز، بده يكون عندي ايفيد، بده يكون عندي حلم، بده يكون عندي وايت فلاي. طيب هدول لو بدي ازرعهم باورجانيك فارم شو العلاقه مع البيئه؟ اوكي ماشي، لازم ازرعهم بظروف معينه، لازم استخدم للايفيد ترايبس معينه، لازم استخدم للوايت فلاي بعض البانكر بلانت المعينه. فبالتالي انا بدي اكون عارف السيتويشن والانفايرمنت كلياته على درايه فيه عشان اقدر احط برنامج زراعة عضوية. هلا summarize up البست كنترول او البست مانجمنت. انا لما بدي اعمل بست مانجمنت شو لازم اعمل؟ عندي اولا لازم اعرف الكي بست. I have to identify it. I have to do a technique of monitoring and sampling. Monitoring عن طريق الفرمونز، الترابس، البايوتروفز، الترابس، ستيكي ترابس، كلياته هدول عشان انا اعرف الافات اللي بدها تدخل عندي. لازم يكون عندي knowledge. شو النولج؟ اللي هي معلومه. المعلومه كيف بدي احصلها؟ يا اما انا بصيد الحشرات وبعمل لهم ايدنتيفيكيشن عن طريق الكي، او انه ممكن اوديهم لحدا يعرف لي اياهم. لازم يكون في عندي طرق مراقبه عن طريق الترابس، عن طريق الفيرمونز، عن طريق اي شيء، انه بس يشوف لي انه هون في عندي هدول الافات الموجوده. هلا في عندي طرق بريفنشن تكنيك. حكينا عن البريفنشن تكنيك. شو هم البريفنشن تكنيك؟ انا بمنع وصول الحشره او الافه على محصولي عن طريق جرين هاوسز، بارير، سكرينز، whatever. بعمل اي شيء عشان انا ما بدي الحشره او الافه توصل محصولي. بعمل بيولوجيكال كنترول، بستخدم اعداء حيويه طبيعيه موجوده عندي في البيئه، بقولها تعالي عندي حشرات وعندي افات، تعالي تغذي عليهم وعيشي عليهم. cultural management برضه زي اللي حكيناهم، انا بغير مواعيد الزراعه، بعمل دوره زراعيه، بغير بستخدم نباتات مقاومه، بستخدم طرق فيزيائيه للتربه وتحسين خواص التربه. كلياته هدول اللي هي ميكانيكال ويوز اوف اوثورايزد بايو بيستيسايد. كلياته هدول انا لما بدي اعمل IPM او برنامج البست مانجمنت بروجرام بناء على هدول المعطيات. هلا بريفنشن تكنيك، عشان اعمل انا بريفنشن تكنيك اللي انا بدي احدد السايت سيلكشن. انا بدي اعمل كلايمت اند سويل ديتكشن. في عندي نفترض انه في عندي مشكله في النيماتود اللي هي عباره عن برضه السول باثوجنز. هدول كلياتهم انا بعرف انه انا في عندي السايت اللي انا بستخدمه او اللي محددته بدي ازرعه عنده هيستوري. مش احنا حكينا انه في عندك كيبينج، في عندك ريكورد كيبينج، في عندك انت بتسجل شو في عندك هذا الموسم طلع عندي وايت فلاي وايفيد، وطلع عندي الترناريا، وطلع عندي بوترايتس، وطلع. هذا لما يكون عندك ريكورد بتصير عارف انه انا في التربه في عندي هيك، الظروف الجويه عم بتسبب لي هيك، البيئه اللي انا محيط فيها جاري بزرع ابصر شو، ابن جيراننا، ابن عمي بزرع هيك. بكون عندك ريكورد، بكون عندك هيستوري، فبكون عندك بناء على هذا السايت عارف شو في عندك سيتويشن. هلا بستخدم انا healthy materials. طبعا انا لما بدي بروحش باخذ من ابن جيراننا ولا ابن عمي ولا واحد مر علي بيحكي لي خذ لك هذول ازرعهم. انا لما بدي استخدم ماتيريالز لازم يكون certified seeds، او باخذ منها اشتال من مشاتل مسجله، مش مشتل على طرف الطريق عامل اياها بالباك يارد تبعته، لا باخذها سيرتيفايد، لانه انا ما بدي ادخن عندي مشاكل، لانه ممكن البذور هاي يكون فيها اعشاب، اذا دخلت عندك هاي العشبه راح تخرب لك كل ارضك، او ممكن يكون في عندك مرض مش موجود او فيروس مش موجود عندك لما تجيب اشي مش موجود، او تجيب اصناف زي هلا اللي بالخليل عندهم مشاكل في الامراض الفيروسيه، لانه الاصول اللي جابوها او الاشتال اللي جابوها من العنب كلها مضروبه بالفيروسز، فبالتالي صار في عندنا امراض فيروس اصلا مش مفروض تكون عندنا. ليش؟ لانها مش سيرتيفايد.
بعدين using forecasting method. هلا بدنا نحكي شو هذا الفوركاستنج ميثود. شو هو؟ اللي هو التنبؤ. انا بدي اتنبأ بوجود حشره او بظهور حشره كمان اسبوع. ليش؟ لانه عندي معطيات، في عندي داتا، في عندي قراءات، مثلا درجات الحراره ومع درجات الرطوبه بقدر احسب الديجري دايز اللي هي درجات الحراره اليوميه اللي تحتاجها الحشره عشان تكمل دوره حياتها.